في لا فيديو اللي قبل شفنا لي روتاسيون غوش لي روتاسيون دروات ولي كا اللي صعب شويه في لي دو روتاسيون. ناخذ ليكزامبل ديال هاد لاغبغ هذا اللي على اليسار اللي الفوق. نقولوا اننا غادي نديرو ليه اون روتاسيون غوش. في هاد الحاله هادي البيفو ديالي هو زوج. روتاسيون غوش كتعني بان جوج غادي يهبط كون فيس غوش ديال خمسة. لا ريغل قالت بانه لو فيس الجديد كيبقى ولو فيس القديم كيمشي، يعني خمسة غيولي عندها كون فيس غوش زوج وربعة غادي تطير. دونك كتعطينا هاد خمسة زوج اللي كاينة هنايا. ابخي ملي غنبغيو نانسيغيو ربعة صغر من خمسة وكبر من زوج غتعطينا هاد لاغبغ هذا. دو ميم بالنسبة لهاد لا روتاسيون دغوات اللي درناها على هاد لاغبغ. لو بروبليم هنايا هو انه لا روتاسيون اشاك فوا كنديروها كنقلبوا على اننا نيكيليبريو بلوس لاغبغ ديالنا. علاش لا روتاسيون شنو هي؟ كيكون عندك لاغبغ بونديري في واحد الجهه مثلا في اليسار ولا اليمين، وانت كدير لا روتاسيون في العكس ديال البلاصه اللي بونديري فيها لاغبغ. مثلا لاغبغ ديالك بونديري اليسار، لا روتاسيون ديالك غتكون اليمين باش تحاول تيكيليبري واحد شويه. ولا كان بونديري اليمين لا روتاسيون تكون في اليسار. باغ كونطخ الا شفتو هنايا لاغبغ ديالي ما كتبدل فيه حتى حاجه، كيكون ديزيكيليبري كيبقى ديزيكيليبري، كيكون ديزيكيليبري وكيبقى ديزيكيليبري. وكاين حالات لي روتاسيون سامبل، يعني روتاسيون وحده لا درتها على واحد لاغبغ ما غاديش تكفيني باش نيكيليبري، كيخصني دي روتاسيون دوبل. وكاش غادي يخصني دي روتاسيون دوبل؟ كاينه اون ريغل ساهله. اشاك فوا لقى بانه خصني ندير اون روتاسيون في واحد لو نو، يعني واحد لو بيفو. ديما كنبدا بالبيفو، هو اللي خصني نعرفو هو الاولاني، عاد ابخي نعرف واش روتاسيون دوبل ولا سامبل. في الحاله الاولانيه ديال هاد لاغبغ هذا ندير البوينتر، هاد لاغبغ هذا البيفو هو جوج. بغيت ندير اون روتاسيون، بغيت نعرفها واش سامبل ولا دوبل. غنشوف المشكل منين كاين، يعني الديزيكيليبراج منين كاين. هاد لاغبغ هذا في هاد لو نو زوج فين كاين المشكل؟ فين البلاصه اللي بونديري اليمين، يعني لا دغوات هي دي، ماشي لا دغوات خمسة. هاد خمسة هادي شكون هي لا بارتي اللي بونديري فيها، يعني شكون هي البارتي اللي غالبه؟ لا غوش، دونك جي. دونك لوردر ديال الديزيكيليبراج كاين هو دغوات غوش، يعني دي جي. لا ميم شوز هنايا لوردر ديال الديزيكيليبراج هو غوش دغوات. الا عندي دغوات غوش ولا غوش دغوات في لوردر ديال الديزيكيليبر، غادي نقول بانه غادي يخصني اون روتاسيون دوبل. باغ كونطخ في هاد الحالات هادو انا عندي الديزيكيليبراج كاين دغوات دغوات يعني روتاسيون سامبل، ولا غوش غوش روتاسيون سامبل. دونك الا عندي دغوات دغوات ولا غوش غوش روتاسيون سامبل، عندي دغوات غوش ولا غوش دغوات روتاسيون دوبل. كيفاش غادي ندير الروتاسيون دوبل؟ روتاسيون سامبل خلاص راكم تعرفوا ديروها دابا. روتاسيون دوبل كيفاش غادي ندير لها؟ الروتاسيون دوبل كتعني بانه غادي ندوز من جوج ديال لي روتاسيون ماشي وحده باش نقدر نيكيليبري لاغبغ ديالي. كيبقى علاش خصني ندير لا روتاسيون، واش باش غادي نبدا، واش اون روتاسيون غوش ولا اون روتاسيون دغوات. نبداو بهاد الحاله هادي. قلنا في هاد لاغبغ هذا الا خديت زوج هو البيفو، فين عندي المشكل؟ في لا دغوات موراها لا غوش. صافي. دونك دي جي هنا غادي نعرف بانه روتاسيون دوبل، يعني دو روتاسيون. شنو هما لي روتاسيون اللي غادي ندير؟ غادي نبدا المشكل من الاول. دونك هنايا شنو عندي الديزيكيليبر الكبير كاين او نيفو ديال جوج في اليمين ديالها، واليمين ديالها فيه الديزيكيليبر او نيفو ديال لاكوش ديالو. غادي نبدا نعالج المشكل من التحت، يعني من هاد الخمسه هادي. ما غاديش نبدا ندير الروتاسيون بالنسبه لجوج، لا، غندير لا روتاسيون بالنسبه للفيس اللي فيه الديزيكيليبر، يعني خمسه غادي ندير عليها اون روتاسيون دغوات. في هاد الحاله هادي غندير لها اون روتاسيون دغوات، غيولي بالنسبه ليا دابا البيفو الجديد هو خمسة، وخمسة غندير عليه اون روتاسيون دغوات باش نعرف واش دغوات ولا غوش. تقدروا تاخذوا هذا الداجي اللي كتبتو في الاول لقيتو بان المشكل دغوات غوش. دونك لي روتاسيون اللي غادي ديروا يكونوا في لوردر حتى هما دغوات غوش. غادي نمشي لخمسة غندير فيها روتاسيون دغوات، يعني خمسة غتهبط تولي فيس دغوا ديال ربعة، وربعة طلع لهنايا. نحصل هاد لاغبغ هذا، ربعة غطلع وخمسة تولي فيس دغوا ديال ربعة. اون روتاسيون سامبل دغوات. ساليت من لا روتاسيون دغوات غندير لا روتاسيون غوش. هاد المره البيفو ديالي ما غيكونش هو خمسة،
غيكون البيفو ديالي هو الجوج، هو الاولاني اللي كنت غادي ندير عليه اصلا لا روتاسيون. اون روتاسيون غوش هنايا شنو غتعطيني؟ غتعطيني بان جوج غتهبط تولي فيس غوش ديال 4 و4 غتولي هي لا غاسين، تعطيني هاد لاغبغ هذا. لا ميم شوز بالنسبه لهاد لاغبغ هذا، فيه المشكل غوش droite pardon. دونك عارف لا روتاسيون الاولى غتكون غوش، لا روتاسيون الثانيه تكون droite. لا روتاسيون الاولى قلنا كنديروها على لو فيس، ولا روتاسيون الثانيه كنديروها على البيفو الاولاني. دونك لا روتاسيون غوش غتدار على 5، دونك 5 غتهبط تولي فيس غوش ديال 6 و6 غتطلع لهنايا، دونك تولي 6 5 هكذا. ابخي لا روتاسيون دغوا تدار على 8 و8 غتهبط فيس دغوا ديال 6 و6 غتطلع غاسين تولي 6 5 8. دونك هادي بالنسبه لهادشي اللي كاين بالنسبه لي روتاسيون دوبل. الحاجه الاولى اللي خصكم تعرفوا هي وقتاش غادي نديروا اون روتاسيون دوبل ولا سامبل. قلنا الا عندي دي دي ولا جي جي دونك اون روتاسيون سامبل، الا عندي دي جي اولا جي دي اون روتاسيون دوبل. لا روتاسيون دوبل يعني كنبداو بون روتاسيون سوا دغوات سوا غوش، وكنساليو بون روتاسيون عاوتاني سوا دغوات سوا غوش. لوغدر ديال لي روتاسيون قلنا هو لوغدر ديال ديزيكيليبر اللي عندي. كيف ما شفنا هنا لقينا دي جي دونك روتاسيون الاولى غتكون دغوات ابخي غوش، هنا لقينا جي دي دونك روتاسيون غوش ابخي كاينه اون روتاسيون دغوات. لا روتاسيون الاولانيه كتدار على لو فيس، لا روتاسيون الثانيه كتدار على البيفو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي روتاسيون دوبل. باش نساليو الشابيتر ديال لي زاربر ا في ال غادي ناخذ ان اكزومبل ديال اكزامان ونحاولوا نديروا لا كونستركسيون ديال ان اربر بلي روتاسيون اللي عندي.